السلام البنات، تبعوني نوجدوا واحد الكيكه بمذاق البرتقال كتجي منعشه ورائعة لهاد الحراره. حاجتنا في 4 ديال البيضات، واحد رشيشه ديال الملحة، 2 كيسان ديال عسل البرتقال، كاس سنيده، كاس قل ربع ديال الزيت، 3 الكيسان ونص ديال الدقيق وجوج خمارات. كنضربوا البيض مع السكر حتى يرجع خليط ابيض. كنضيفوا البرتقال، الزيت، من بعد كنكبوهم في اناء، كنضيفوا الخماره 3 الكيسان ونصف وجوج خمارات، نخلطوا مزيان صافي. في هذا الاثناء كنكونوا دهنا ال moule بالزبده ورشينا بالطحين وحطينا في congélateur باش دغيا تهبط لكم الكيكه. في نفس الوقت كنحضروا الكريمه، كاس ديال البرتقال وكاس ديال الماء، 2 معالق كبار ديال السكر، 2 معالق ديال النشا وجوج sachets ديال ال vanille ديال ال flan vanille. من بعد كنكبوهم فوق كيكة كتكون باردة مزيان باش كيتشد لينا، وكنقدموها بقطع ديال البرتقال وشوية ديال النعناع، وكنقدموها بالصحة والراحه. شي حاجة مذاق لا يقاوم. كنتمنى تجربوا.